انا جبت لكم الاربع فتات دول عشان يبقوا جنب بعض. بس دي فتة اوزي. سؤال، هل ده قوامها وهي مسلوقه؟ لا، كلا. ده متكامل الدهون الغذائيه. المرة دي في حضرموت شيخ المندي وحلقة جديدة ومختلفة تماما. أنا عامل سفرة النهاردة على مزاجي أنا واللي مشتاق له أنا هبدأ بأكتر حاجة مشتاق لها ووحشية، الفاصوليا البيضاء باللحمة الكندوز، لحمة الشمبري. ده أكل من اللي أنا قليل قوي ما بلاقيه في المطاعم، فبشتاق له جدا. طب وريشة بقى يعني إيه؟ تعالى يا أحمد، ريشة مسقسقة. أو الريشة دي هيتحط عليها شوية ها؟ بقى ساندوتش ريشه. اديني ريشه جاهزه على يلا. في بقى صنف هنا كان لازم اوريه لكم عند حضرموت الشيخ المندي. ده ايه؟ خمنوا، ده ملوخيه بالايه؟ انا عايز اعمل كده بقى، ونجيب دي هنا عشان محمود قال ان شكلها حلو. دي ملوخيه بالكوارع، كوارع جوه الملوخيه. يلا بسم الله نفتتح. دي ولاول مره، انا تقريبا اول مره اكلها في حياتي بقى. كوارع محطوطه جوه الملوخيه، يعني اتسلقت ودخلت الملوخيه. دي بقى تروح لاخوها الايه، الرز بالشعريه. بس بسم الله. طيب لمحبي الملوخيه ومحبي الكوارع، جربوا تعملوا كده. انا كنت رافض جدا فكره طول عمري ان انا احط حاجه جوه الملوخيه. الميزه كمان في ايه؟ الملوخيه اللي احنا رايحين لها، الكوارع اللي احنا رايحين لها بعد شويه دي بالصلصه، انما الكوارع اللي محطوطه في الملوخيه مسلوقه. فده لمحبين الكوارع بالنسبه لهم الكوارع المسلوقه دي الستاندرد يعني. ده طاجن كبده بالليه. كبده ايه؟ كبده، مش كبده معموله بالليه، مش متحمره في الليه، لا ده هو طاجن كبده بالليه شخصيا يعني. يعني اللي هو اللي هي كائن مكون اساسي فيه. بص، اللي هي فيه طبعا بصل وفلفل، بس يعني ايه اللي هي بقى هي الموضوع اللي في الموضوع. يا نهار اسود، ده متكامل. ده متكامل الدهون الغذائيه. كبده ضاني. بص بقى تعالى. دي ليه يا جماعه؟ من اللي بتعمل حاجات مش كويسه. ميه السلطه دي لما تحط لها الشاليمو، دليل على ان اي انسان يقدر يغير جلده. يعني ينفع رمضان بطيخه يبقى نو حبيبان ده. طب ايه، نروح ولا نيجي ولا نعمل ايه؟ الجديد بقى المره دي ان البط جاي بالشعريه، وانا من محبي الشعريه. فسخ بقى كده الذكر ونعمل كده. دي بطه مستويه مندي يا جماعه. اوف، تعالى تعالى. شايف اللون ده؟ شايف الطعم ده؟ احنا كده خدنا البط اللي احنا طول عمرنا متعودين عليه مسلوق ومحمر، وسويناه بتتبيله المندي وتسويه وفرن المندي. فاحنا كده اضفنا طعم مختلف شويه على البط. الحاجه بقى التانية ان انا بموت في الشعريه دي. يعني اعمل كده اهو. لا، ما كنتش متخيل ان ممكن طعمها يبقى كده. يا جماعه الشعريه ليها محبين، يعني زي ما الرز ليه طبعا التراس رز، لا الشعريه ليها محبين. انا من محبين الشعريه. احمد، مني ليك يا احمد، مني ليك عشان محمود بيقول لي بسرعه. بس انا جبت لكم الاربع فتات دول عشان يبقوا جنب بعض. بس انا هبدا بالفته دي. دي فته كوارع بالصلصه. هناخد من الطاجن، وده طاجن يا نهار اسود يا جماعه على الفته. الكوارع لما بتتحط جوه الطاجن يا جماعه، يا نهار اسود على القوام. سؤال، هل ده قوامها وهي مسلوقه؟ لا، كلا. انما وجودها في الطاجن مع الصلصه اللي عمل فيها ده. بص بص بص، نهار اسود. بس دي فتة كوارع بالصلصة. صنف مش من اللي بصوره كتير، ومش من المعتاد قوي يعني. الكوارع في الطاجن وبالصلصة بتروح في اتجاه
انا الحلقه دي سعيد جدا. مم. لان انا اتعمدت اطلب الحاجات اللي انا نادرا دلوقتي ما بقيت اكلها. طب ايه بقى؟ تعالى يا احمد، دي فتة اوزي اللي هي تبقى عباره عن ايه؟ ده زند يا جماعه، ده زند كامل. انا لسه ده موزه ولوحه مع بعض. دي من ضمن قطع اللحمه اللي هي لما تفتح كده من جوه هتلاقيها فاتحه لا لا تعالى بص بص. من اروع الاماكن القطع في الجدي. الحته دي بتبقى لحمتها ناعمه جدا وطريه جدا، بس زي الفل. احتراما ليها لازم اكل من الفته بتاعتها. ايوه يلا. الثلاث ورقات دول بقى، دول 3 حاجات. دي ورقه سجق، ودي ورقه لحمه، ودي ورقه كبده. حلو. طيب بما ان احنا الورقات دي التعامل معاها المثالي بيبقى بالعيش، فتعالى يا احمد. يعني بصوا يا جماعه، لازم لما بخش اي ورقه فيها اي كائن يعني لازم انزل تحت. ليه بقى؟ تحت اللي بيحصل الموضوع كله. يعني تنزل تحت وتجيب البهاريز بعيش بقى بصلصه بتاع، بس لازم ننزل لغايه تحت. بقت كده التغميسه بقى فيها كل المكونات، فيها السجقيه وفيها البصل والطماطم يعني في الموضوع بقى ايه. انا جاي اهو. انت جمعت كل الحلويات دي في تغميسه واحده، نغطيها بقى لغايه بكره. وما دام سفره على مزاجي يبقى لازم فيها عكاوي. اهو هينزل اوف. ولازم يبقى فيها ورق عنب ستيك. انا هعمل كده اوبس، ورق عنب بالستيك. ايوه بقى اوف. يما يما على ده، يما على ده. هبدا بابن اللذينه ده. بس حته لحمه، يا نهار حته لحمه. مش قلت لكم تحت دايما في قعر الحله وقعر الطاجن بتحصل الحياه، الموضوع كله بيحصل تحت. عظمه. ذروه الطعم هنا، ذروه الطعم. وهنا كمان بص البصل ده. بس ده بنعمل ايه بقى؟ نمسك الحلوه دي عشان عارف ان انا هوقع، فيعني هنعمل كده بس. وبالتالي دي خير ختام. ما تخيلش ان ينفع نختم بافضل من ده. انا راجل اللي عارفني عارف ان انا علاقتي بالعكاوي مش علاقه بني ادم باكل لا يعني علاقه ليها شكل مختلف. تعالى يا احمد. هو احنا كنتم مع مصطفى محمود ومازاجنجي في حضرموت شيخ المندي. الاصناف اللي مش يعني يعني اللي على مزاجي. تعالى على مزاجي بس زهقت يعني. ما كل ما يعني طب اعمل ايه؟ ما انا في هنا انت بتخيرني ما بين اتنين. تعالى ما تقطعش والنبي يا محمد، والله من اسعد لحظات حياتي. والمصحف اقطع يا احمد، اقطع.